صدق الله. شو صار الحين؟ نزلنا نزله شفتها خبطتنا لازم تشوفين ليش وراي؟ خلاص بدأت وراك عم نزل رمل خفيف زحلقت عم تنزل عم تنزل عم تنزل عم تنزل ما بدي يصير بالضبط لازم تسلسل بالضبط عميق انا صرت وراك خلاص عادي اكيد انت ليش طلعت؟ طلعوا قبل لنا تطلع واحد ابطا منك تطلع صح على الحيوان ما فيني اوقف انزل فادي انزل لا تنزل فوق خليه فوق ما في الطريق بس واحد شلون تعمل؟ غرد والله انت شكلك مغرب شباب